السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وفيديو جديد على قناة اليوتيوب. أعتقد إن اتحاد الكورة ورابطة الأندية ممشيينها مع النادي الأهلي، لأن في كلام بيقول إن المباراة هتحسب للزمالك وهيتخصم من الأهلي 6 نقط، وده لو حصل ما فيهاش دوري. اسمع مني بقى الكلام بقى المفيد، ما فيهاش دوري. اللي بيدخل عملة صعبة للدوري أو لاتحاد الكورة ده بأرقام مهولة هو النادي الأهلي. الأكبر رعاية وإعلانات هو النادي الأهلي. فأعتقد إن اتحاد الكورة داخل في سكة مسدودة، والأهلي عنده حق، لأن الأهلي اتخلف معاه وعد، مش وعد واحد، ده 3 وعود. والزمالك ملوش دعوة بالقصة، وهوضح لك معنى الجملة دي. يعني من الآخر اتحاد الكورة يا هيجي على الزمالك يا هيجي على الأهلي عشان يكمل أو ياخد قرار سكة ودغري. والإعلام السعودي والجمهور السعودي بيفضحوا هنا بريدة، وبيحطوا عليه وبيحفلوا عليه تحفيل، علشان بيقول لك هناخد مجموعة من كأس العالم. أقسم بالله طلعوه مسرح حرفيا. وكان نفسي أتكلم براحتي وفي بداية الفيديو عن لاعب محدش بيتكلم عنه كتير رغم تألقه الملفت من ساعة ما احترف، وهو محمود عبد المنعم كهربا جماعة مقدم موسم رائع مع في الدوري الليبي، ومبدع حرفيا، مبدع ومقدم موسم رائع جدا، واهدافه ومساهماته عاليه جدا جدا جدا، لكن عشان الزحمه اللي عندنا دي محدش مركز معاه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، وفيديو جديد على قناه اليوتيوب، ومعاكم اكبر بائس محلي بطل السوبر الافريقي 2024 على حساب النادي الاهلي راموس الغلابه. اتمنى كل اللي يشوف الفيديو يدعمه بلايك وشير، واللي مش مشترك في القناه يشترك عشان يوصل له كل جديد. ولو ما عملتش كل ده على عيني وعلى راسي، منورني ومشرفني دايما. لكن اهم حاجه ما ننساش اخواتنا في فلسطين وسوريا ولبنان والسودان من الدعاء. ربنا ينصرهم ويعيدهم بنصره ويرحم شهدائهم ويشفي مرضاهم ويسدد رميهم، اللهم امين. والدعاء لوالدي ولاموات المسلمين جميعا بالرحمه والمغفره. ربنا يرحمه ويغفر له ويجعله من اهل الجنه ويبدل سيئاته حسنات، ويجعلني ذريه صالحه له يا رب. تقبل مني ومنكم صالح الاعمال. ويلا نبدا حلقتنا. الاهلي اتحاد الكوره ماشيه مع الاهلي. ليه؟ لان زي ما قلت لك اصلا الرابطه دي وجودها غير شرعي، والاهلي كان اتكلم قبل كده وهدد قبل كده بانه يحلها، بس حلوها مع الاهلي ودي، فالاهلي سكت. ليه وجود الرابطه غير شرعي؟ لان الرابطه لازم تكون بانتخابات، والرابطه دي جايه بالتزكيه. غير كده الرابطه لازم تتغير كل موسم، وشوف الرابطه دي بقى لها قد ايه ما اتغيرتش اصلا. يعني كذا سبب يحل الرابطه دي في ثانيه ويثبت عدم شرعيتها. ومادام هي رابطه غير شرعيه، اذا كل قراراتها باطله. اذا لو الاهلي اتخصم منه نقط يبقى ما فيش الكلام ده اصلا، لان الرابطه دي باطله، واي قرار هتاخده فهو باطل لانها رابطه غير شرعيه. وده اللي قاله النادي الاهلي في بيانه، واللي هيقدمه للفيفا اول ما يعلن اتحاد الكوره ان الاهلي منسحب وخسران وهيتخصم منه 6 نقط. لان في كلام تداول ان اتحاد الكوره خد قرار، او رابطه الانديه خدت قرار، ان الاهلي هيتخصم منه 6 نقط، 3 بتوع الزمالك و3 في اخر الموسم، واعتباره منسحبا امام الزمالك، والزمالك هيضاف لرصيده 3 نقاط، والقرار هيصدر يوم السبت. في كلام بيتقال كده، والله اعلم، اخبار وانا بنقلها لكم. الكلام ده لو حصل الاهلي هيطربقها على الكل، ومعاه الحق ومعاه الدليل ومعاه الوعود ومعاه الخطابات. كل واحد بيدور عن حقه. ليه انا قلت لك الزمالك بره القصه؟ يعني الماتش ده لو اتعاد انا كزملكاوي هزعل، لان حرام يتعاد. انا رحت وحضرت وكان في حكام في الملعب والدنيا تمام، المفروض هناخد ال3 نقط. انا ماليش دعوه، هي قصه ما بين الاهلي واتحاد الكوره او الرابطه. انا عارف ان انا كزمالك خذلت
جمهوري المفروض يعني، وخذلتكم وموقفي ضعيف، لان انا كنت لسه بهاجم التحكيم المصري وبهاجم اتحاد الكوره، بس علشان اتحاد الكوره جاي على الاهلي، فانا كزمالك مبسوط. انا عارف ده، بس برضو ده ما يمنعش ان انا من حق اخد ال3 نقط. انا عارف اني بمعنى اصح يعني طلعت عيل. يعني ايه طلعت عيل؟ يعني انا هاجمت التحكيم وعملت مؤتمر صحفي وبتظلم ومش عارف ايه، وفي الاخر انا في نفس الوقت برضو دعمت التحكيم المصري واتحاد الكوره، وعايز ماتش القمه بتحكيم مصري عندا في الاهلي، بس مش اكتر. انا عارف كل ده، بس برضو ال3 نقط من حق الزمالك. هو راح الملعب وكان فيه حكام والحكم صفر وانتهت بفوز الزمالك، او الاهلي ما جاش. القصه كلها ما بين الاهلي واتحاد الكوره، هو اللي حط نفسه، او الاهلي والرابطه ايا كان، ولا رابطه ولا هبل. احنا مش في انجلترا، هو اتحاد كوره، هي قراراتهم كلها واحده، صباح الفل يعني. فانا من الاخر كده بجيبها لك على بلاطه. قرار اتحاد الكوره يوم السبت او الرابطه يا هيجي على الاهلي يا هيجي على الزمالك، من الاخر كده سكه ودغري. لان انا كزمالك انا بقول لك انا من حق اخد 3 نقط، لان الاهلي انسحب. انا لما انسحبت كذا مره قبل كده اتعاقبت في ال3 نقط بتوع المباراه وفي اخر الدوري. فانت حلها بقى مع الاهلي يا اتحاد الكوره، لان انت اللي ورطت نفسك يا اتحاد الكوره ودخلت معركه انا شايفك خسران فيها، لان الاهلي معاه كل الحق. غير كده كمان الجمهور السعودي والجمهور السعودي والاعلام السعودي حط على هاني ابو ريده. ليه بقى؟ عشان هاني ابو ريده في المؤتمر بيقول لك ايه؟ نتمنى من انفانتينو ان هو يدينا مجموعه في كاس العالم للانديه ننظمها هنا. لا يا راجل، هي السعوديه مع كامل الاحترام يعني مستنياك عشان تنظم لها مجموعه؟ السعوديه بكل امكانياتها وملاعبها ديت والتطوير اللي عندهم مستنيينك يا مكحكح عشان تنظم لهم مجموعه؟ فمن الجمهور السعودي والاعلام السعودي قال لك ايه بقى؟ يا عم نظم ماتش القمه الاول. يا عم انت عارف تنظم ماتش قمه اللي هو ماتش القمه، اهم ديربي في الوطن العربي والشرق الاوسط وافريقيا؟ انت عارف تنظمه لما هتنظم مجموعه في كاس العالم؟ اتكلم على قدك يا مكحكح. ده في ايه يابا؟ واتحط عليه. اسكت، الله يبارك لك، الله يبارك لك، اسكت. نختم الفيديو بكهربا يا جماعه، اللي انا حابب اتكلم عنه يا جماعه عشان اللاعب مش واخد حقه بامانه. كهربا عامل موسم رائع في الدوري الليبي مع نادي الاتحاد الليبي. كهربا سجل في اخر مباراه امبارح او اول امبارح تقريبا، سجل هدفين وصنع هدف في مباراه واحده. سجل هدفين وصنع هدف. كهربا يقود الاتحاد الليبي برباعيه دون مقابل في الجوله 16 من الدوري الليبي، ورفع الدوري المصري رصيده التهديفي ل5 اهداف و2 اسيست. 5 اهداف و2 اسيست في 6 مباريات فقط منذ انضمامه للفريق الليبي. انت متخيل ان كهربا عامل 7 مساهمات تهديفيه في 6 مباريات فقط، بمعدل كل ماتش جول؟ طب يا جماعه السر في ايه يا جماعه؟ توهج وتألق كهربا ده. خلي بالك كهربا لو تعبان بدني ولا لو ضايع ومستواه ضايع، لو راح الدوري الليبيري هيفشل. ما تقوليش اصل الدوري الليبي ضعيف. يا عم ماشي، حتى لو الدوري الليبي ضعيف كامل الاحترام لاخواتنا في ليبيا، بس برضه دوري قوي وجماهيري فيه لعيبه بتجري جنب منك. انت لو رحت الدوري الليبيري وانت ضايع هتفضل ضايع. انما ان كهربا يتألق بالشكل ده في الدوري الليبي ويساهم ب7 اهداف في 6 مباريات، يبقى في علامة استفهام كبيرة جدا على كولر. ما كهربا شغال اهو وبيأدي وبيتألق وبيلعب كل ماتش وبيسجل وبيصنع كل ماتش. فهنا في علامة استفهام كبيرة على كولر، على تألق كهربا مع الاتحاد الليبي. يبقى انت كده كنت ظالمه فعلا يا معلم. انا نفسي سندت كولر وقلت ان لا، كهربا هو اللي متدلع، لكن بعد تألق كهربا في الاتحاد الليبي، لا كهربا لعيب. لا، اثبت نفسه فعلا، اثبت انه لسه رجله في الملعب ورجله شايلاه، ومن هدافين الفرقه. ده ممكن بالسجل ده ممكن يبقى من هدافين الدوري اساسا. كل التوفيق لكهربا وكل التوفيق لكل لاعبينا المصريين المحترفين. انا كده خلصت حلقه النهارده، شكرا جدا لكل اللي بيتابعوني وبيدعموني. السلام عليكم.